العنصر الأول هو القرنفل المسمار. ثلاث ملاعق كبيرة من القرنفل حبوب عادي. نضيف لها ملعقة طعام من خل التفاح أو أي نوع خل موجود عندك أو الخل الأبيض. نضيف لها حبيبات من الزنجبيل سواء الجاف أو الني. نضيف لها كوب من الماء. نطبخ الكل على نار عادية لمدة 3 دقائق ثم نصفيه. الطريقة الأولى في استعمال هذه الخلطة، خلطة القرنفل لتبييض الأسنان وعلاج اللثة والدم الفاسد والرائحة الكريهة في الفم وإزالة اللون الأصفر. استعملي هذا المحلول في مضمضة الفم يوميا بعد كل وجبة. مضمضي به الفم جيدا واقذفي هذاك المحلول خارج الفم، لا تبلعيه. يمكنك الاحتفاظ به في الثلاجة 4 أيام وبعدها اصنعي كميات جديدة. هيا بنا لأريكم طريقة صنع كريم القرنفل والزنجبيل لتفتيح لون الأسنان وإزالة اللون الأصفر والرائحة الكريهة والدم الفاسد وعلاج اللثة. ملعقة كبيرة من مسحوق القرنفل. ملعقة كبيرة من مسحوق الزنجبيل. ملعقة من معجون الأسنان. نجمع المكونات بمغلى القرنفل والزنجبيل والخل. نخلط. نفرغ المحتوى في جرة أو برطمان ونضعه في الثلاجة صالح للاستعمال ل4 أيام أو 5، وبعدها اصنعي كميات جديدة. طبقي هذا الكريم، كريم القرنفل والزنجبيل، كل ليلة مساء. افركي به الأسنان جيدا ل2 أو 3 ثم اشطفي الفم جيدا وأعيدي غسل الأسنان بمعجون الأسنان الخاص بك.
يطبق هذا العلاج يوميا مساء. سيجعل أسنانك الصفراء بيضاء مثل اللؤلؤ، سيزيل الرائحة الكريهة في الفم، سيعالج مشاكل اللثة والدم الفاسد، سيجعل فمك يبرق مثل الكريستال. هيا بنا لأعرفكم على طريقة صنع الخلطة الثانية لتبييض الأسنان، إزالة الجير وإزالة الرائحة الكريهة من الفم. نحتاج إلى القرنفل المطحون، ملعقة من القرنفل المطحون، نضيف لها ملعقة من الفحم المطحون، نضيف ملعقة من زيت الزيتون أو زيت جوز الهند، نمسك فرشاة الأسنان نغمسها في هذا الخليط وهذا المزيج ونفرك بها الأسنان جيدا لمدة دقيقتين، ثم بعد ذلك نشطف الأسنان بالماء، ثم نعيد غسل الأسنان بمعجون الأسنان الخاص بنا. استعملوا هذه الطريقة يوميا، ستحصلون على أسنان بيضاء خالية من الجير، خالية من اللون الأصفر، وسوف تتخلصون من رائحة الفم الكريهة.